أولي. برافو. وحيد من الغبرة ولدي، حيد. وحيد. حيد من تما. يلا نمشيو يلا. رقد رقد. ركض ركض. شوفوا معايا اخوتي هذا المنظر زوين. هذا واحد المنطقة في ترودنت. منطقة زوينة، جبال رائعة، اللي بغى يرتاح. صراحة هنا تنعس غير 4 السوايع غترتاح وتشبع الناس. كاين الهدوء. شوفوا معايا هاد الشجر ديال اللوز هذا. شوف الناس فين عايشة. خويا العزيز، اختي العزيزه، الا كنتو اول مره كتشوف هذا الفيديو كنتمنى تشتركوا في القناه وشي لايك الفيديو وفعل الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله، وشكرا. صل على محمد.